السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الطلبة أخواتي الطالبات، بالنسبة لهذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو البيدجي دو فونت في الموديل ديال كونترول دو جيستيون. دونك أول حاجة شنو كنقصدو ببيدجي دو فونت؟ دونك البيدجي دو فونت consiste à évaluer en quantité et en valeur les ventes futures, permettant ainsi de déterminer les ressources de l'entreprise. يعني أن البيدجي دو فونت خصنا نديرو ليستيماسيون، يعني نحسبو لي فونت اللي هما بريفيزيونيل فواحد لا دات اللي كاينه في الفيتور، و انسي ديتيرمينيو لي ريسورس ديال لونتربريز. دونك خصنا ناخدو بعين الاعتبار مجموعه من لي كونترانت. كاين دي كونترانت اللي هما اكسترن امبوزي بار لو مارشي، يعني اكسترن لونتربريز يعني لو مارشي المحيط ديالها، لي كليون اي لي كونكورون اي لا كونجونكتور ايكونوميك. وكاين دي كونترانت هما انترن يعني فوسط لونتربريز، يعني لا بوليتيك كوميرسيال ديالها، le réseau des ventes et la capacité de production. On peut réaliser une prévision des ventes à partir des méthodes qualitatives. Donc, on peut faire des prévisions des ventes à حسب les méthodes. Il y a des méthodes qualitatives basées sur des études de marché, des marchés tests, des sondages, questionnaires. Donc, les méthodes qualitatives, يعني كنديروا واحد الدراسة ديال داك لو مارشي، سواء نديروا دي كيستيونير استمارات، ولا نديرو لي سونداج، ولا نديرو دي مارشي دو تيست كوم ا بارتير دي ميثود كونتيتاتيف. وكاين دي ميثود اللي هما كونتيتاتيف بازي سور دي زيتود دو دوني ستاتيستيك، يعني هنا كنديرو واحد الدراسة اللي هي على دي دوني اللي هما ستاتيستيك. دونك لاجيستومون اول حاجة لي ميثود اللي كاين في هاد البيدجي دو فونت غنشوفو لاجيستومون لينيير، ou bien كتسمى لا méthode du moindre carré. Donc la tendance est linéaire lorsque la progression des ventes, يعني les ventes هنا نقارنو ليهم ب Y, lorsque la progression des ventes augmente d'un nombre sensiblement égal par période X. يعني باش ما تزاد لو طون ولا بداك لا بروبورسيون باش كيتزاد لو طون كيتزاد بها اش لي فونت، ou bien باش ما كيتزاد لو طون كيتزادو les ventes. Donc il s'agit de trouver une droite liée Y est à X plus B qui permet le mieux possible de refléter l'évolution des ventes en fonction du temps X. Donc هنا خصنا نجبدو واحد لا droite اللي هي Y هما les ventes كتساوي à X plus B. Donc X هو le temps، وهنا Y هما les ventes اللي كنقلبو عليهم. دونك هنا عندنا دو فاريابل خصنا نقلبو عليهم اللي هما A و B. دونك أول حاجة خصنا نجبدو A و B. A هي لا كوفاريونس de x y على la variance de x كتساوي la somme ديال x i ناقص x بار في la somme ديال y i ناقص y بار، la somme ديال x i ناقص x بار في y i ناقص y بار على la somme ديال x i ناقص x بار الكل سي 2 avec هنا واحد changement de variable x i كبيرة. دونك x i كبيرة هي x i ناقص x بار، و y i كبيرة هي y i ناقص y بار. دونك غتعطينا هاد لا فورمول هادي نعوضو هنا لا somme ديال x i فوا y i على لا somme ديال x i و سي 2. دونك b كتساوي y بار ناقص ax بار avec x بار هي لا somme ديال x i على n، و y بار هي لا somme ديال y على n. دونك كيما شفتو هادشي ديجا شفناه في الموديل ديال ستاتيستيك. دونك نفس الشيء بالنسبة لهنايا في لا ميثود ديال لي موندر كاري. دونك عندنا واحد l'exercice d'application. L'historique des ventes mensuelles au milieu de diagramme de l'année N est les suivantes. Donc عطانا لو موا janvier février mars avril mai juin، وعطانا هنا لي فونت. لي فونت عطانا هنا 30,000 40,000 45,000 50,000 60,000 75. Donc travail à faire: procéder à un ajustement linéaire de cette série de ventes par la méthode du moindre carré. يعني هنا خصنا نجبدو دوك لي دو فاريابل اللي هما A و B باش نجبدو Y اللي كتساوي AX plus B. دونك السؤال الثاني utiliser les résultats. دونك هاد الريزلت اللي حصلنا عليهم في لا بروميير كيسيون خصنا نستغلوهم pour prévoir les ventes des mois de septembre de l'année N باش نجبدو لي فونت ديال لو موا سبتمبر د l'année N، يعني شهر 9 ديال N، و لو جانفي ديال N plus 1. دونك هاد خصنا نجبدو هاد لي فونت اللي هما لي بريفيزيون ديال هاد لي دات هادو. دونك اول حاجه غنديرو لي دوني غنقادوهم سو فورم ديال الطابلو هذا. دونك هنا لو طون وهنا لي فونت. دونك لو طون هو اكس اي و لي فونت هما y. دونك هنا عندنا لو موا 1 2 3 4 5 6، و لي فونت هنا 30 40 45 50 60 75. دونك خصنا نجمعو لا صوم ديال هادو ديال لي اكس اي هو 21،
لا الصوم ديال إيكغيك هو 300. دونك إكس إي هي إكس إي ناقص إكس بار. أول حاجة خصنا نحسبو هاد إكس بار هادي. دونك شناهي إكس بار؟ هي لا الصوم ديال إكس إي على إن اللي هي 21 على 6. دونك إن هي ليفيكتيف توتال، ليفيكتيف توتال هو 6 هنايا. دونك 21 على 6 هي 3.5. دونك إيكغيك بار هي لا الصوم ديال إيكغيك إي على إن اللي هي 300 على 6. دونك هي 50. دونك لا الصوم ديال إيكغيك إي هو هذا 300. دونك غنمشيو نحسبو إكس إي كبيرة هي إكس إي ناقص إكس بار. دونك إكس إي هي 1، إكس بار 3.5. دونك 1 ناقص 3.5 تعطينا ناقص 2.5. 2 ناقص 3.5 تعطينا ناقص 1.5. 3 ناقص 3.5 تعطينا ناقص 0.5. 4 ناقص 3.5 تعطينا 0.5. 5 ناقص 3.5 تعطينا 1.5. و 6 ناقص 3.5 تعطينا 2.5. نفس الشيء بالنسبة لإيكغيك هنايا. دونك إيكغيك هي إيكغيك إي ناقص إيكغيك بار. إيكغيك بار ديجا حسبناها هي 50. دونك غناخدو 30 ناقص 50 هي ناقص 20. 40 ناقص 50 ناقص 10. 45 ناقص 50 ناقص 5. 50 ناقص 50 صفر. 60 ناقص 50 10. 75 ناقص 50 25. دونك خصنا هاد لو برودوي هذا اللي هو إكس إي فوا إيكغيك إي. دونك ناقص 2.5 في ناقص 20 تعطينا 50. ناقص 1.5 في ناقص 10 15. ناقص 0.5 في ناقص 5 2.5. دونك 0.5 في صفر تعطينا صفر. 1.5 في 10 تعطينا 15. 2.5 في 25 تعطينا 62.5. وخصنا باش كنخدمو بلا الصوم ديال هادي إكس إي فوا إيكغيك إي اللي هو 145. دونك نفس الشيء بالنسبة لإكس إي أس 2. هذا رفع أس 2 ناقص 2.5 تعطينا 6.25. ناقص 1.5 أس 2 تعطينا 2.25. ناقص 0.5 أس 2 هي 0.25. 0.5 أس 2 هي 0.25. 1.5 أس 2 هي 2.25. و 2.5 أس 2 هي 6.25. غنجمعو هادو كامل غيعطونا هي 17.5. دونك 17.5. دونك غنجيو نحسبو هي لاصون ديال إكس إي فوا إيكغيك إي اللي هو 145 مقسوم على لاصون ديال إكس إي أس 2 اللي هو 17.5. دونك 145 على 17.5 تعطينا 8.29. غنمشيو لبي. بي هي إيكغيك بار ناقص إكس بار. دونك إيكغيك بار عندنا عندنا إكس بار عندنا. دونك 50 ها هي. دونك 50 هي إيكغيك بار ناقص ديجا حسبناها 8.29 مضروبة في إكس بار اللي هي 3.5. دونك غتعطينا 20.98. بالتالي ليكواسيون ديالنا دو لا دروات دو لا دونطونس غتولي هي إيكغيك كتساوي 8.29 إكس زائد 20.98. دونك إيكغيك دونك فيما يقول لنا واحد الفونت بريفيزيونيل في واحد لا بيريود اللي كاينه في الفيتور خاصنا نعوضو إكس بهاديك لا بيريود وغتعطينا لي فونت بريفيزيون اللي هما إيكغيك. دونك السؤال الثاني قال لك لي بريفيزيون دي فونت بور لو موا سبتمبر دو ان. دونك حنا باقيين في نفس العام ان حيت ديجا هنا في نفس العام ان هنايا وصلنا ل 10/6 غنكملو 7 8 9. اذا هنا لي موا وهنا لي فونت دونك غنخدمو بهاد العلاقه هادي. بالنسبه لسبتمبر في ان اكس اي غتعطينا هي 9 حيت شهر 9. دونك غنضربو في 9 هنايا إيكغيك 9 كتساوي 8.29 في 9 زائد 20.98 كتساوي 95.59. إلا جينا لجونفي ان بلس ان غنكملو في ان غنوصلو شهر 12. دونك شهر 12 ونكملو 13 14 15 16 وحنا غاديين في ان بلس ان. دونك جونفي في ان بلس ان غتكون هي 13. دونك اكس اي 13 غنعوضو إيكغيك 13 هي 8.29 في 13 زائد 20.98 اللي هي 128.75. دونك هادشي بالنسبه لهاد لا ميثود هادي ديال لي موندغ كاري. بالنسبه لاجيستومون ديال طوندونس نون لينيير ملي كتكون عندنا واحد لاجيستومون ديال لا طوندونس نون لينيير كاين دي ميثود اخرين كنستعملوهم. دونك كون لاجيستومون لينيير بوز بروبليم لو كا دون ريبريزونطاسيون غرافيك دي فونت تري ايلواني دون دروات. يعني ملي كتكون عندنا واحد لا ريبريزونطاسيون غرافيك فوسط الغرافيك ما كتشبهش لواحد لا دروات يعني تري ايلواني ديال واحد لا دروات. On peut utiliser la méthode des moyens mobiles pour laisser les ventes passer, faire apparaître la tendance générale et prévoir les ventes futures. Et في هاد الحالة كنخدمو بلا méthode des moyens mobiles. Donc la méthode des moyens mobiles centrés consiste à représenter la série statistique en remplaçant chaque observation yi par une valeur ajustée yi'.
calculé de la manière suivante. Donc par exemple هاد y est pris غنحسبوها pour une historique ou bien pour un historique de vente trimestrielle. يعني ملي كيكون عندنا لي فونت تريمستريال لا مويان موبيل ها شنو كتساوي لا مويان موبيل سونطري ou bien MMC. y est prime هي 1/4. دونك علاش قسمنا على 4 حيت عندنا 4 تريمستر. دونك بغينا لا مويان موبيل سونطري ديال هاد لي تريمستر هادو. دونك 1/4 في y est moins 2 على جوج زائد y est moins 1 زائد y i زائد y est plus 1 زائد y est plus 2 على جوج. دونك حنا الا بغينا نحسبو y i بحال كاين في هاد اللحظة هادي y i يعني خصنا نخليو دو زوبسيرفاسيون قبل ونخليو دو زوبسيرفاسيون بعد. مزيان. والاولى نقسموها على جوج والاخرانيه تقسم على جوج صافي. دونك غنشرحوها في وسط ليكزومبل. دونك بوغ ان هيستوريك دو فونت مونسيال يقدر يكونوا لي فونت تريمستريال يقدر يكونوا لي فونت مونسيال. لا مويان موبيل سونطري غتبقى على هاد الشكل هذا يعني 1/12 حيت عندنا العام كامل فيه 12 شهر 1/12 فوا y est moins 6 على جوج زائد y est moins 5 زائد y est moins 4 زائد y est moins 3 زائد y est moins 2 زائد y est moins 1 زائد y i زائد y est plus 1. حنا غاديين y est plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 عاد y est plus 6 على جوج نفس الشيء هنايا. غير هنا في y اي غنخليو 6 لي زوبسيرفاسيون قبل و 6 لي زوبسيرفاسيون بعد. الاولى كذلك غنقسموها على جوج غنشدو غير النص ديالها والاخرانيه غنشدوها حتى هي نقسموها على جوج. دونك غتشوفوا واحد لابليكاسيون هنايا لي فونت تريمستريال ديال لونتربريز on connaît l'évolution suivante sur les 3 années dernières données en 4DH. دونك عطاونا هنا لي تريمستر عندنا 4 تريمستر T1 T2 T3 T4 وهنا لي زاني N-2 N-1 N. هنا عطاونا لي فونت 860. دونك هادو هما لي فونت في شاك تريمستر. دونك مثلا لاني N-2 T1 فيها 860 T2 794 T3 1335 T4 1148. دونك السؤال شنو هو كالكولي لي مويان موبيل سونطري. دونك اول حاجه هنا واش عندنا لي فونت تريمستريال او بيان مونسيال. عندنا هنا تريمستريال اذا نخدموا بالعلاقه ديال التريمستريال اللي هي y i كتساوي 1/4 y i moins 2 على جوج زائد y i moins 1 زائد y i زائد y i plus 1 زائد y i plus 2 على جوج كما قلت. دونك y i هي هذه خاصنا نخلو دو زوبسيرفاسيون قبل و دو زوبسيرفاسيون بعد. الاولى نقسموها على جوج والاخرى نقسموها على جوج. دونك غنحولوا لي دون على هذا الشكل ديال هذا الطابلو هذا. دونك علاش حيت هاد لي دو بروميير لين مع لي دو ديرنيير لين حيت ما يمكنش نحسبوهم. باغ اكزومبل الا بغينا نحسبو هذا الا بغينا نحسبو ديال دو غيخصونا جوج قبل وجوج بعد. دونك ما عندناش جوج هنايا. نفس الشيء بالنسبه للاولى ونفس الشيء بالنسبه للثانيه. اذا غنمشيو ديريكت لايكغيك 3. دونك ايكغيك 3 واش غتساوي حنا خدامين في هاد لا لين هادي 1338 خدامين في هاد لا بيريود هادي. اذا خص يكون عندنا دو زوبسيرفاسيون افون و دو زوبسيرفاسيون من بعد. مزيان. دونك غنديرو 1/4 في 860 وقلنا دائما لوبسيرفاسيون الاولى مع الاخرانيه غنقسموها على اش على 4 على جوج. دونك غنشدو غير النص ديالها. دونك غندير 1/4 في 860 مقسومه على جوج زائد 794 زائد 1338 زائد 1148 زائد 1096 مقسومه على جوج. دونك شنو درت كان هنا جوج قبل وغيكون هنا جوج بعد. هادي ديال 1096 تقسم على جوج ها هي درتها هنايا وهادي اللي الفوق تقسم على جوج والاخرين غنجمعهم كاملين وكلشي غنقسمو على 4. دونك غتعطينا 1064.5. نفس الشيء بالنسبه للثانيه. دونك الا كنا خدامين في هاد لابيريود هادي شحال من اوبسيرفاسيون خص تكون قبل جوج 794 تقسم على جوج زائد 1338 زائد 1148 زائد 1096 زائد 1021 مقسوم على جوج. دونك داكشي درت هنايا غتعطينا 1122.75. نفس الشيء بالنسبه لهاد لا لين هادي الخامسه. دونك y5 غتساوي 1/4 1338 علاش حيت غيكونوا جوج قبل جوج بعد. دونك ها جوج قبل 1338 زائد 1148 زائد 1096 زائد 1021 زائد 1705 مقسوم على جوج كلشي مقسوم مضروب في 1/4 غتعطينا 1196.625. دونك y6 هي 1/4 هنا خدامين في هاد لا لين 6 غيكونوا جوج قبل جوج بعد.
دونك 1148 على جوج زائد 1096 زائد 1021 زائد 1705 زائد 1505 مقسومة على جوج، كلشي مضروب في واحد على 4. دونك نفس الشيء بالنسبة للاصات تياملي، غنشدو هنا واحد على 4 في 1096 على جوج زائد 1021 زائد 1705 زائد 1505 زائد 1436 مقسوم على جوج غتعطينا 1374.25. نفس الشيء بالنسبة للالين الثامنة، 1505 هنا غتكون عند قبل جوج وخص تكون قبل جوج بعد جوج. دونك هنا 1021 مقسوم على جوج زائد 1705 زائد 1505 زائد 1436 زائد 1363 مقسوم على جوج، كلشي مضروب في واحد على 4. دونك نفس الشيء بالنسبة لهادي، جوج قبل وجوج بعد، غتولي هنا واحد على 4 1705 مقسوم على جوج زائد 1505 زائد 1463 زائد 1363 زائد 2319 على جوج. دونك نفس الشيء بالنسبة لهاد لابيرود هادي، إكريك 10 جوج قبل جوج بعد، دونك 1505 مقسوم على جوج زائد 1463 زائد 1363 زائد 2319 زائد 2047 مقسوم على جوج. دونك غنكونو قادين هادو. علاش ميمكنش نحسبو تاني هادو لي ديغنيغ لين؟ مثلا الا بغينا نحسبو إكريك 11 خص يكونو جوج قبل وجوج بعد، ولكن معندناش جوج بعد، عندنا غير وحدة، غير 12، مكايناش 13 14 وحنا غادي صافي. دونك داكشي علاش كنديرو ليليميناسيون ديال دو زوبسيرفاسيون في دو بروميير اوبسيرفاسيون و لي دو ديرنيير زوبسيرفاسيون. دونك نتمنى انكم تفهموا هاد لي دو ميثود هادو ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.